يا حبيبي هيدا الكل أنا، نحن، نحن، أنا، كلنا أخوة بالروح بالنور. كل أعمالي صدقة، كل كتبي عربي إنجليزي وبغير لغات صدقة، كلنا أخوة. تعالوا نزرع السلام عليكم وعليكم السلام، مصالحة مش مصلحة. بس ما بفهم بالتكنولوجيا، ما راح تلاقوا أحمر مني، مع احترامي للحمار. الحيوانات ما بتقتل بعضها، هيدا واحد أسود واحد أبيض بقتلوا بعضهم. صحيح. يا حبيبي أنا بشكرك، بتمنى أعيش بالأردن، بأي بلد عربي يلي بيتركني هيك حافية بنام على الطريق، ما بقدر أقول لك. الكتب، بقرا كتب مريم، مش مريم اللي عم تكتب، الله بيستعملنا. خلقت الخلق لأعرف، بس بدنا نعرف العلم والفهم، علم الذكر والأنثى، علم الطعام، علم الصحة والصحوة. هلا في كتاب جديد عم بكتبه بس ما بعرف شو العنوان، حبعث لكم اياه لكم كلكم على الهوا. ما زال في محمد كيلاني عراسي، يعني عراسنا هالعلم وهالفهم. يا حبيب قلبي، يا حبيب قلبي، كن عظيما ودودا قبل أن تصبح عظاما ودودا. عمرها 9 سنين ما بتشوف، عمية، بس البصيرة مفتوحة. نعم، كل عمل يكون عبادي والله بيرزق الصادق. بدنا الشفاء من الجهل يا أخوتي، شفاء المريض مش المرض. ليه عم بتزيد هالأمراض؟ بسببنا، أنا السبب، وإذا عرفت السبب راح العجب. خلص ببيتي أنظف بيت وأفقر بيت وأغنى بيت وصرمية وحدة وما بعرف أي متى، بس تشتت الدنيا بتحممني يعني. خلاص جاي لعندك قريبا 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 يا رب. بنشكر كثير الناس اللي استنوا معنا، بنعرف استنيتوا اكثر من نص، يعني حوالي ساعة عم تستنوا عبين ما طلعنا live وشبك معنا الكمبيوتر. الحمد لله رب العالمين. هيك رح نكون كل نهار احد، كل نهار احد بنفس الطريقة مريم. الحمد لله شبك معنا وما في اي مشاكل يعني اخيرا. إيه بجيب حدا يساعدني ولو بدي ادفع له شو ما كان، ما حدا من قلبه عم بيشتغل، بدنا ناس تشتغل من قلبها. اللي اعطاك النفس قال للعائش بيعطيك الفلس. اكيد. هلا الزمن الدمار الشامل حول الكرة الأرضية، يا أهل الخير يا أهل الشر، لنا الخيار خليفة أو جيفة. شو بدنا نكون؟ إذا دورنا نزرع هالبذرة اللي عطانا إياها، وكل بذرة بتخضر العالم. أكيد. أنا كنت عم موت عمري 27 سنة وإجا الكتاب زن macrobiotics، نظام الكون. خلص قال لي بكرة عمليتك، عمري 85 ما بعرف شو الدواء، كلهم بزلعوا أدوية. غذاؤكم دواؤكم، الطعام، الصحة، الصحوة، الصوم، الصيام، الأدام. يا حبيب قلبي آية من القرآن، بس أقوى 4 كلمات، لا إله إلا الله. كل واحد بعت لك يا محمد بدك ترد، مش يا وطن، كلنا للوطن، هيك كلنا للبطن، تحت البطن ومن الجيب للجيب. يا حبيب قلبي، فإذا كل نهار أحد، كل نهار أحد بنفس الطريقة. يا حبيبي الكل سامعك مريم، انت على الهوا الكل عم يسمعك. نعم. انت على الهوا طبعا الكل عم يسمعك يا حبيبي، وانا عم بسمعكم وانا عم بحس فيكم. عندنا الحدس والاحساس، نزرع السلام، هذا اللي بدنا ناخده معنا على القبر، من ممر الى ممر حتى المقر. يا ايتها النفس المطمئنة عودي الى ربك راضية مرضية. ولو ما زال في عندنا الانبياء، تركنا الانبياء ولحقنا الاغبياء. قال له استفتي قلبك ولو افتوك، انا نبي وما تصدقوني. يا حبيب قلبي شو هالتواضع، شو هاللطف، شو هالاخلاق. اتيت لاتمم مكارم الاخلاق. كثير هلا ارمن عم بيروحوا على المسجد ما حدا بيسالهم انتم مينكم، بسينه بتفوت بتاكل، مين ما فات هذا بيت الله. بامريكا نهار الجمعة بيجوا المسلمين، نهار السبت احمديين، نهار الاحد المسيحيين، كل اخوه. ليش بقى نبني حفاة عراة نتطاول في البنيان؟ ما بدنا، من التراب إلى التراب، هذا الجسد. والساجد لا بيخلق ولا بيموت. عندنا رسالة عطانا إياها وقلنا له لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. كل كتب مريم صدقة ما بينباعوا أبدا، مش مبايعة ومتابعة وشو باكل وقولي لي شو بعمل. كثير في سرسرة عند العرب، انتبهوا. كل إنسان سائل هو المسؤول، والجواب بالقلب، من القلب للقلب. كل واحد بيقدر يساعد امرأة أو ابن عم بيموت، أنت بتروحي بتساعدي 10 و10، وكلنا ينتشر النور حول العالم. كلنا أخوة بالنور. بيت الله بيت الإنسان، هلأ بدنا نكون إن شاء الله بيت النور. تقروا أي آية من سورة النور، من أي سورة صاد، سورة القلم. يا الله، فإذا كل نهار أحد 100%. يا حبيب قلبي بشكركم كلكم، وهلأ ضويتوا لي قلبي أكثر، رح أقعد وأكتب. يا حبيب قلبي يا كيلاني، يلا جاي على الأردن قريبا. حبيبتي مريم، نطروا على فكرة ساعة، الناس عم ينطروا على الهواء، أنا يعني عم بشوفهم عم ينطروا تيسمعوا، ما تركوا. يا حبيب قلبي عفيكم دخيلكم، إلنا دور، بدنا نتحاسب بشخير الموت. شو اخذين معنا على القبر؟ ما حدا بيحبني إلا جسمي، لجسدك عليك حق. يا رب. كلنا أي كتاب لمريم نور، أي صفحة بتقرا بتذكر. وحده معمر القذافي قال لهم أنا بشبه أمه كثير، بتقولي مين أمه ومين مريم؟ قال له الوحيد اللي ما أخذت مني مصاري، لأنه هيدا مال القوم، نحن قوم لا نأكل حتى نجوع، إذا أكلنا لا نشبع، اغتصبنا أمنا الأرض وصرنا البترول. نعم، ما بدنا الرسول، بدنا البترول والدرهم والدولار والدينار، سياحات جنسية، أهل وانكحوا ما طاب، تباعدوا بالنكاح، كتاب النكاح، كتاب أشهدوا، عندي شي 100 كتاب بالعربي، بس بالإنجليزي شي 1000 وأكثر. عندنا حرية أكثر. وهلا الدمار رقم 45 بده يهز العالم ويهد العالم واشترى العالم وقتل الناس بالمليارات. عم بتموت الأطفال وين ما كان. هيدا الامتحان. البرهان ما بده برهان. يا حبيب قلبي، فإذا كل أحد، كل أحد يلي مع الواحد الأحد ليس بحاجة إلى أي أحد. خلقنا وحدنا، فرادا أتيتم فرادا تعيشون وفرادا ترحلون. يا رب. ليش ما عندك بيت؟ هيدا بيتنا، هيدي القبة، خلص. وكلنا هيدي أمنا الأرض وعمتنا النخلة. أكرم الله الإسلام بالعمرين، المسيحية عم بيسموا عمر أكثر هلا. كلنا حرف عين وخير، شيل السرطان من الزلعين. Adam's apple. لازم نعرف انجليزي لنقدر نحكي لغة الدرهم والدولار والدينار. هاي لغة الدنيا. يا حبيبي يا حبيبي يا كيلاني، يلا على الأردن، على الأردن. باعتمادك يا ربي نهر الأردن. ما بقى في نهر الأردن، مطاعم ومطاعم، تعال شوفان، مطاعم، مدارس، ما تيس. ربنا في كل محل. ما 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 ما. حرف اللام، لا إله إلا الله، بالإنجليزي وبالعربي، هو يلي بيقوي الطاقة الإيجابية بالإنسان. Live life love love. الحياة بلا نكتة، نكد. قال له نكتة للمصري، قال له والله ما نكتهاش، مهضومين مهضومين، كيف بيركبوا نكتك مهضومة. نحن عنا أم العبد وأبو العبد، وأنتم عندكم كمان هيك شيء واحد مهضوم كمان، أبو مدري شو، كلكم هيك وين ما كان. هذا الذكي يلي بيركب هالنكتة المهضومة. صحيح. يا حبيبي فرحت لي قلبي، فرحتوا لي قلبي. وهلا بدي اقعد ارجع واكتب الكتاب قريبا بين ايديكم. كل الكتب صدقه موجودين على بيت الله. هذا بيتنا كلنا. بالامارات بيت الانسان. بسوريا يا حبيب قلبي يمكن روح عيش باللاذقيه مع زينه. سوق الضيعه، شو ما بدك من سوق الضيعه، فلح مخفي سلطان مخفي، لو ما في فلاح ما في ملك. صحيح. بدنا نرجع. وهيدا يلي بفانكوفر بكندا جد باسكن روبنز، يعني هو اسمه Ocean واخته اسمها Waves، كل شيء فيه الا المال. Free retreat، بده يكون عندنا كل شيء الا المال، لانه المال بد ما نحن عم نستعمله وهو عم يستعملنا. المال صدقه، فيك انت تستخدمه، انت تسوق السياره، مش السياره بتسوقك. قال له مين بيحكم البقرة، أنت أو البقرة؟ قال له أنا. قال له فلتها، فلتها ركض وراها. كلنا هيك يا حبيب قلبي، يا حبيب قلبي، ما بعرف بدنا هيك هالنكتة. قال له شو باكل أنت مجنون؟ قال راح يعمل رئيس جمهورية. قال له ضروري يكون مجنون بده يعمل رئيس جمهورية. 100%. يا حبيب قلبي، وقت اللي اجى الحبيب وقال له يا انا مجنون يا انا الله يا شفت الله، قالت له ثلاثتهم وناطرينك راهب البحيرة وكده. وهيك بيو للحبيب مكتب لي ادخل آمنة، وراح النور من وجهه. يا حبيبي وقت اللي قال لها لحليم السعدية انتبهي، قالت له إيه انتبهت، عرفت الحليبات غير شكل من مزيات. نعم، كتاب الخفايا، سر الأسرار، كل هالكتب بين إيديكم، والكتاب خير جليس، واللي عنده صديق أغنى الأغنياء، وأنا عندي هذا قلت بيجي على الأردن. الحمد لله. هلا صارت القدس هي مثل ما عم بيقولوا. ما بعرف انا بالتكنولوجيا ابدا، بس بعرف اقرا واكتب، وقلبي اللي عم يكتب هيك بالاحساس بالحدس. مين علم الجنين دخلك ببطن امه يطلع جسمه، هي ما بتتنفس، جنين بيطلع بيبكي بيضحك بيرضع. بدنا مدارس، هلا عم يسكروا المدارس برا، حطوا home schooling، يدفعوا لكم $10,000 بالشهر home schooling. إيلاني بيقول لكم كيف، ما حدا في يمنعكم. يا حبيب قلبي شو هالهدية بهاللحظة فيها يقظة، كل لحظة بين كل نفس ونفس. وحدة صغيرة تيتا بتقلي، ما بيقولوا grandma بأمريكا، قالت لي تيتا expectation is frustration، لا تتأملوا خير من حدا. وبتحط ايدها على جبينها، هي ما بتقشع. أنا بحب هاللي تحت ال14، أو معافين مش معاقين يا أخوي. الكتاب موجود بين ايديكم، هو معافين عافاهم الله من الدنيا. ليش عم بيزيدوا دخيلكم؟ خصوصي بأمة العرب. شو عم تاكلي انت وحامل؟ كيف حملتي هالجنين؟ انت مسؤولة عنه. الأمومة والأبوة فينا بالرجال وبالمرأة. صحيح. يا حبيب قلبي سامحوني إذا أزعجتكم وبشكركم، وهيك نتواصل مع بعضنا يا ربي. في عنا إذاعة وتلفزيون هلا كمان، أنت عندك تلفزيون؟ خلص يعني الحمد لله. إذاعة وتلفزيون على الموقع. مستقلين خلص، ما في اعتماد على حد أبدا. أبدا أبدا ما فيك. عندك قال له اقف، وقف مين الإمام علي؟ قال له ارفع اجرك، رفع، قال له الثاني ارفعها، قال له ما بقدر، قال له هيدا هو خيارنا، يا هي يا هي، والباقي قدر القادر ما قدر. يا حبيب قلبي نقيني ورقيني، قال للناقة أهلا بقاتلي فزت ورب الكعبة. يا حبيب قلبي دخيلكم، ما فيني أقول لكم أبدا. أنا كاتبة القرآن أكثر من مرة، القرآن الكريم بخط إيدي، وأنت عندك إياه خط إيدك، وحطيته العدد العربي لأنه بتكبر الحكمة عندنا. هلا بيحطوا العدد السنسكريتي احنا ما تكبر الحكمة عند العرب. نحن مش عرب، نحن إنسان. قرآن سمعان، فرقان، علم أبدان وأديان. يا حبيب قلبي يا حبيب قلبي يا حبيب قلبي، يلا كلنا سوا عم نزرع هالبذرة ونقول الدنيا فيها شفاء. أمنا الأرض وعمتنا النحلة. سيدنا عمر والخلفاء كلهم بحرف العين، وكيف ماتوا؟ إني أحياء عند ربهم يرزقون. يا حبيبتي عستنا زينب، اللهم تقبل منا هذا القربان، الحسن والحسين كيف ماتوا؟ ما ماتوا، هودي أحياء أبطال الدنيا والآخرة. وكلنا كلنا عباد الله يا حبيبي. يلا أنا جاي على الأردن، لو ماشي ماشي. هي مرة أخذنا من شي 100 سنة، أخذنا ماشي على سوريا. ما بعرف كيف بيمشوا هالولاد، كيف هيك بتصير أنت ال witnessing، أنت الشهادة، أنت المشي، أنت الركض، أنت وين رايح يا رباح؟ رايح ما بعرف لوين. اللي يقول ما بيعرف، هي المعرفة جبل عرفة. كل الكتب وفيه النكت مهضومة يا رب، هيك مش مهضومين. يا حبيب قلبي يا حبيبي بشكركم. فإذا كل نهار أحد إن شاء الله مريم سوا تحت الهواء وفوق الهواء. اللي بيتعلق بحبال الهواء بس يكون واحد خايف. قال أول يوم راح على المدرسة جوني، إجا قالت له أمه شو تعلمت؟ قال لها my name is Johnny not don't, don't do this, don't do that, don't do this. وواحد ثاني راح على المدرسة وإجا قالت له أمه كيف المدرسة اليوم؟ قال لها ما خلصت، قال لازم نجي بكرة. الأولاد بيحبوا يروحوا يلعبوا. قالت لها أم لتيتا، قالت لها يا تيتا إذا هلا حطينا مصاري بالكنيسة فينا نروح نلعب. يا حرام، من برمجهم. ايه ايه نحن اللي برمجناهم. صحيح، نفك البرمجة. صحيح، كل برمجة خلص. يا حبيبي أنا بشكركم كلكم يا عمري، أنا بقعد كتر حكي وبس. حبيبتي مريم الحمد لله شبهي شبك معنا السكايب، وزي ما حكيتي كل يوم أحد إن شاء الله على 10 بنبلش. يا حبيب قلبي أنا هيك بجي بقعد هون والباقي عليك. خلص. أنا بس بفتح تمي. أنا بس بفتح تمها بحطوا لهم أكل بتمهم. شو هالأكل؟ شو الطعام اللي عم تاكلوه؟ كله سموم، ما في شيء organic ولا من يليك. انتبهوا. خلص كل يوم عم بيكب الشيطان. بس بتغير النوايا، إنما الأعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى. خذ سم وحوله إلى دسم. انت بدنا نعرف بس الين يانغ، ذكر وانثى ومن كل شيء. يا حبيبي يا حبيبي، الشكر لله والحمد لله ولا اله الا الله ومحمد رسول الله. وكل واحد بعيد لك يا محمد بدك ترد، او يا حج ويا حجه. مزبوط يا حبيب قلبي. يلا نهار الاحد، نهار الاحد الجاي ان شاء الله. الواحد الاحد ليس بحاجة الى اي احد يا حبيبي حسان البصري. اكيد يا عمري. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله دائما في الفناء، في الفناء، في الفناء دائما. الحمد لله صلنا متواصلين.